هيا بينا نشوفوا معاه. Bonjour، نلقاوك مع بنيتنا انا واميره Beauty Secret في انستغرام، عندك cadeau من عندنا. Bien sûr. هذه الاولى ما بنيتني، زيدي روحي شوفي اميره. Beauty Secret ما بنيتنا ليدو. خيري واحدة من ال prestations هذو. Oh lissage، ماما انا كنت نخمم نديرو عندك بعد. هايك ربحتي حبيبتي، بصحتك. هيا نروحوا، let's go. هذا شعرها قبل. وهذا هو شعرها بعد. شوفوا ما شاء الله، la brillance و la souplesse مش normal. نزيد نلقاك مع بنيتني انا واميره Beauty Secret في التيك توك، عندك 600 الف somme d'argent. ودرك نشوفوا في تيك توك est-ce que ما بنيتني ولا لا، mais malheureusement مش ما بنيتني. زيد شوفي اميره. Non. هاي Beauty Secret. اها، مش ما بنيتها aussi. مش كما بنيتنا في التيك. سما ما ربحتش la somme d'argent. وباش تربحوا معنا lissage و somme d'argent لازم تكونوا كونوا مابونينا في انستغرام وتيك توك انا واميره. كونوا حاضرين معكم في عنابه وفي الولايات المجاوره.